ناشر العدل راجح الرأي زاهد في الحكم لدرجة ان هم بيلبسوه العمامة والعباية بتاعة السلطان، بكى من شدة التأثر ان هو مش عايز يحكم، وكان عنده ساعتها 55 سنة. اول ما بيمسك الحكم بيبقى فيه مشاكل كتير جدا بتقابله، مشاكل اقتصادية ومشاكل إدارية، حتى المماليك نفسهم كانوا عاملين فتنة ومشاكل جوه مصر وكانوش عايزينه. واكتر المماليك اللي ما كانوش عايزينه مماليك السلطان إينال، اللي هو بعد ما مات الناس دي ابتدت تعمل فتن لدرجة ان هو حاول ان هو يسترضيهم وان هو ياخدهم تحت باطه يعني، ويوليهم مناصب جوه الدولة. وفعلا ولاهم مناصب، وبالرغم من كده برضه استمروا في الفتن عليه لدرجة ان هم وصلوا ان هم يعملوا محاولة لقتله. فخلاص بقى بعد ما فاض بيه الكيل بيقرر ان هو ينفيهم بالكامل بره مصر، وبياخد الراجل الكبير بتاعهم يسجنه وبعد كده بيقتله. فئة كانت المماليك اللي بيتم شراهم كبار في السن، الناس دول كانوا يعتبروا